بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم الاثنين 4 نوفمبر 2024، في هذا اليوم وفي ظل الظروف العصيبة التي يمر بها شمال قطاع غزة والحصار المطبق على جباليا، نقوم بتوفير شاحنة المياه هذه بتبرع كريم من مسلمي باكستان السالك فاونديشن انترناشونال. نسأل الله عز وجل أن يجزيهم خير الجزاء وأن يجعل ذلك في ميزان حسناتهم، كما نتمنى مزيد من هذا الدعم ومزيد من هذا العطاء حتى نتمكن من التخفيف عن المكلومين المجروحين المحاصرين في جباليا.